ستايل الكوبي الاتاك اللي فيه بيغريك ان انت تضرب عشان الاساس بتاعه كاونتر اتاك. هو الفكره ان انت ما تعرفش تجيبه ويضربك. يلا ها فوق احسن. هوب تاني. لازم تبقى سريعه والايد مقفوله وهي طالعه مفتوحه، وهي طالعه بتتقفل وترجع تاني تفك، لكن ما تخليهاش مفتوحه على طول عشان ما تجزعش ايدك. يلا تاني حرك جه. يلا هوب تاني. لا تقيله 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 عشان اعمل كده واطلع اضرب. تقيله هي بتتخطف على طول. اوكي يلا جه. لا تقيله ايدك تقيله. عايز سرعه، عايز تمسك الكوبن خلاص يبقى سرعه. دانس دانس دانس. اشتغل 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 تنزل. يلا شغال تاني. اخطف ها كروس. بسرعه اخطف تاني. جعل تاني ونزل ايدك اتحرك. وابدا فك رجليك اتحرك. فن فن هوب.